السلام عليكم. سميتي ابو عمري بشعيب، مزيود بمدينة الدار البيضاء عام 1962. شديت في الوقائع في المظاهرة ديال 81 واعتقلت فيها ب7 سنين ديال الحبس، 7 سنين نفيان و7 سنين حبس، ودخلت للسجن صغير وتكرفست وحاليا توفوا لي الوالدين. ومني خرجت من السجن لقيت كل شيء تفرتك. حاليا انا عم كنعس عند الناس، ما عندي لا ما مجوج، ما عندي لا مراة لا ولاد لا سكن لا والو. دابا انا الله يخليكم انا كنطالب بالتعويض ديالي وبالسكن ديالي. عملت الملف ديالي في 2010 والملف ديالي مرفوض، بحيث ما قالوا لي الملف ديالي مرفوض. حاليا باقي ما داروا معايا والو. 2010 دفعت، في 2010 سمعت الاخوان بانه داروا واحد اجتماع وعوضوا الناس وداروا فعلوا، وانا دفعت وما كاين والو. حاليا ما كاين والو، ودابا كنطالب بالحقوق ديالي وبالتعويض ديالي وبالسكن وجبر الضرر والادماج الاجتماعي. حاليا انا مع المجموعه، مع الاخوان هنايا، هنا كناكلوا هنا. لم يدير الله شي تاويل ديال الخير مع هاد المسؤولين. قالوا ان شاء الله غنديروا اضراب على الطعام هنا تنفذ المطالب ديالنا. والسلام عليكم.